مصطفى مصطفى منبع للصفا سيد الأنبياء مشعل في الوفا كان فيه عطفه لليتامى دفاع حن قلبي له فاض شوقا إليه لست أرجو سوى شربة من يدي الصلاة عليه والسلام عليه للسماء ارتقى فأتى بالنقى وغدا وجهه نيرا مشرقا كان من عفوه حين حان اللقاء قال فلتذهبوا أنتم تلقى مصطفى مصطفى منبع للصفا سيد الأنبياء مشعل في الوفا كان فيه عطفه لليتامى دفاع